مرحبا شباب، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام يا احلى ناس. حبايبي الكرام، صارت معي صدمة كبيرة شباب، مثل ما انتم شايفين شباب. كان معي 67 بطاقة شباب، ولكن للاسف الشديد شباب ما راح اقدر احرق الحاضنة، لهيك شباب راح اضطر اشحن جواهر حبايبنا. مثل ما انتم شايفين شباب، معي 17 من الحجر وواحدة من الصور. okay طبعا انا جبت من زمان، يعني من زمان عندي هيدا هذا ال skin، بس ولكن شباب رح نحاول نحصل على اغلى شيء شباب. معنا 16 حجر شباب، خلينا نشحن شوية جواهر يا اساطير، نشحن جواهر مو شوي، يعني نشحن جواهر حبايبنا الكرام. طبعا شباب معي بنفس الوقت عزيز ونبرس. هلو شباب، عم تسمعوني؟ هلو هلو شباب، هلين. Hello baby, how are you baby? Hello baby, oui baby, okay baby. Okay baby, baby, are you ready baby? Yes baby, you hear me baby? انت ready baby؟ ها ابلع. الله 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 الله، شو سحر؟ هكر هكر شباب، عملت هكر، هكر جواهر. شفت الهكر نبراس ولا لا؟ ها؟ لا يا ربي، لا حقيقي، لا شو هاي؟ لا يا ربي مستطيع حبيبي. رح شغل music الحظ تبعيتي، okay بس ما عم بشوفها وينها. طبعا شباب لا تاخذوني شباب، طالع جديد من البث مباشر، كنت عندي تحدي اسطوري. okay شباب هيك كمان حصلت على ال top up. يلا يا اساطير جاهزين؟ ها؟ دائما. يلا بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا 3 2 1 حبايبنا الكرام، اول 5 ضربات لعيون عزيز. راسي والله، على راسي والله. يلا ان شاء الله حجر، بس انا ما بدي احجر، بدي بس اقنعه شباب، بدي كم قناع بس، كم قناع فقط لا غير. حجر يا سلامي، بدي قناع قناع قناع. هاي العيون نبرس، اول لانهم موجودين معي على الديسكورد. لا اكسر ولا لو كانوا موجودين معي ما كنت اعمل ضربة لعيونهم. قناع قناع يا ربي مستطيل، يا ربي زنجبيل. قناع، هاي شنو؟ بيض. عيون هاي بيض. هاي لعيون اللي اول وحده كانت لازم تكون لعيون عبد الله، وهي لعيون لعبد الله الورد. روح بغيابه، بغيابه روح ابلع. حتى هو عيون عبد الله. هاي لعيون عمورة الدب، عمورة الدب. الله الله يا زلمة، عمورة دائما عنده حظ يا زلمة. هذا عمورة. هاي لعيون باتمان اللي كان معي بالتحدي من شوي، باتمان الجميل. وهي لعيون المتابعين الاساطير، لعيون المتابعين. الله، المتابعين كلها اساطير، اساطير. هاي شنو شو هيدا شباب؟ شباب طلعوا معي، معي 3 اقنعه. okay اول skin دمر، اول skin لعيون. لا لازم نجيب قناع ثاني شباب. لا لا let's go. هاي لعيون، لعيون مين؟ لعيون كل الحبايب. يلا ابلع حجر. طب ثواني شباب، ضربت لعيون عليكم، لعيون. ايه هاي لا ما عم تخليني احكي، خليني احكي لك. هاي شو هي هيك؟ عليكو؟ لا يا ربي، عليكو عليكو انقلع لك انت وعيونك. لا يا ربي. طب هاي ضرب العيون، العيون ولا واحد. طب هاي ضرب العيون السهرانين. يلا ابلع. اوبا حجر، بس ما يلزمنا. طب ماشي شباب، شباب ركزوا معي، ركزوا معي. هاد نضرب ضرب العيون مين هالمرة؟ يلا هاتوا اشوف. كاوا بغيابه، كاوا بغيابه روح، كاوا بغيابه روح يحط طلعوا لك كاوا. مين بقى؟ العيون مين؟ العيون مين؟ العيون اللي رح يشوفوا الفيديو بس ثانية. حاسكم بيض. طب العيون اول like على الفيديو، لعيون اول واحد بيعطي حط اول تعليق واول like. هذا. طب ماشي، هي شباب هي لعيون اللي ثاني واحد يحط like ولا هذا. طب هي لعيون اخر واحد، اخر واحد بكتب هي لعيونك. حجر باللوز. شباب لعيون مين؟ لعيون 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 ولا واحد. لا لعيون ولا واحد معلم، لعيون ولا واحد. نبرس هي لعيون ولا واحد. لعيون skin كانت هاي، هي لعيون السكنات. طبعا شباب خلينا ندخل ثواني شوي حبايبنا. طبعا شباب بتعرفوا كثير انا ما بستخدم، ما بلعب سكنات البنات okay ابدا. لهيك شباب رح اخذ هذا ال skin وهذا، ولما يجي ال top up راح اجيب skin من هدول، يعني اول من هال skin. لا في واحد ثالث كمان. لا هذا جايبه، هذا عندي اياه من زمان. هذا جايبه. برضه. يلا نجيب هذا شباب. ابلع. وي لا يا ربي زنجبيل. هذا القناع اسطوري، القناع هذا قناع والله شيء مشكلس. ثواني شوي نجي لهون، نجيب هذا الثاني. ولا شو رايكم اجيب واحد تبع البنت شباب؟ ايه لعيون البنات. بس لعيون بس مو البنات. هذا تحت كيفه، شوفوا. والله ما انصحك انا يا اخي، هذا احلى واحد، هذا احلى واحد، صدقوني احلى واحد. لا يا زلمة في skin عندك بيشبهه. لا هذا الازرق عزيز، هذاك الازرق. طب okay okay خي راح نجيب هاي. okay وبس ينزل top up راح اجيب هذا لعيون البنات. لوز اللوز. okay يلا okay baby. okay baby. شباب باللوز باللوز، يا سلام يا سلام. تعالوا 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 شباب نعمل تشكيله اسطورية يا شباب، اعطوني تشكيله اسطورية يا شباب الحلوين. let's go. اوه إيه. هات لشوف، تعالوا ندخل على هون. بدي تعطوني تشكيله اسطورية يا شباب على الاخير. نفتح هذا؟ اي نفتح هذا. okay نفتح هذا كمان باللوز. okay شباب اعطوني تشكيله اسطورية يا شباب. خلينا انا الصراحة بدي ادخل، حابب ادخل اجربهم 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 بالساحة تدريب هيك اشوف شكلهم. لا والله عن جد والله على ال M4. لا لا حلو هذا، هذا اسطوري علي. شوف على ال M4، على ال M4 كيف طالع يا شباب. شوف ال M4 على ال skin هذا احلى من ال skin الحاضنة اللي قبله. شوف طب شوف هذا، خلينا نحط له شيء، نغير له شيء، ولا خلينا نحط له مثلا، جرب بس الساكورا مثلا حتى نشوف. اوه والله حتى اوه والله هذا كمان اسطوري عليه. ثواني شباب، طب البنطال، بنطال حطوا شيء، بنطال شو مثلا؟ حط بنطال شو يا اساطير؟ تك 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 تك. لا هذا لا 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 لا. تبع الحاضنة، تبع الحاضنة، واحد من الحاضنة. طبعا خليني هذا مثلا، هذا اسطوري. حبايبي المتابعين اكتبوا لنا بالتعليقات شو نحن نظبط تشكيله مشان بس غدا نظبط تشكيله نلعب فيه. شو نحط شباب؟ شو نحط؟ شو نحط؟ شو نحط؟ ما في بنطال الجاز، الجاز مثلا؟ لا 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 الجاز، ولا نحط البنطال ثواني خلينا نحط البنطال هذا، هذا في هذا وفي هذا. انت قصدك على هذا يا عبد؟ ايه هذا الازرق، هذا كان بال cube magic باللوز. أيوه. باللوز باللوز باللوز. ثواني خلينا نحط على، شوف هذا في هذا. طبعا هذا نحط له مثلا بنطال ال يا خلينا نشوف الجاز، خلينا نشوف الجاز يا اخي، خلينا نشوف الجاز. شوف الجاز ها، شوف الجاز، خلينا نشوف الجاز يا اساطير. وين الجاز؟ والله هذا كمان طالع والله والله هذا حلو، والله هذا حلو والله حلو حلو. الجاز الجاز ما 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 يطلع تمام. خلينا نشوف البرازيلي، ما في تفوق. لا يا اخي، لا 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 اخي والله هذا. طب ماشي حاله، ما يشبه شيء بس في افضل. هذا افضل. الطباخ، الطباخ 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 شيء اسطوري. طباخ الحزام، حط حزام في ال pass الثاني. ايه ايوه باللوز. اللوز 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 وينه؟ اللوز وين راح؟ هون. يا سلام يا سلام. ايد هال M4 الحلو بايدك وانزل على ساحة التدريبات وش. يلا يا سلام والله شيء اسطوري حبايبي، عن جد شيء مرتب. حبايبي الكرام كل الاساطير عم تابعونا على الفيديو شباب. طبعا هذا الفيديو شوي سريع، okay لا تاخذون شباب، صراحة كنت تعبان مثل ما قلت لكم، كنت فاتح بس من شوي والصراحة كثير كنت تعبان ولحد الان تعبان. حبايبي شيء اسطوري الصراحة، عن جد الصراحة شيء اسطوري. مع ذلك شباب يعني شيء اسطوري. رح نشوف ال M4 ونشوف وضعه يا سلام يا سلام يا سلام. تفرج معلم، تفرج. ما في حدا غيرك معلم. هسه يدخلوا، هلا هسه يدخلوا. هلا خلينا نشوفهم. وينكم يا ولد؟ لا بس شوف ال M4 كيف طالع اسطوري. لا لا ال M4 طالع على ال skin احلى بكثير يا زلمة. طالع يا الهي، طالع يا لا يا ربي جنزبيلي. وين الناس معلم؟ في واحد، في اثنين معك بس دعك. والله هذا يلعب score، هذا يلعب score معلم. عليكم البربري، عليكم البربري. هذا شوف، هذا شوف شو عم يعمل هذا؟ قهوة. ايش تعمل؟ قهوة. ايه شو بك؟ شو عم يعمل هذا؟ اسمع قهوة، يشرب قهوة هو. حط like، thank you. طفل like، like like، طفل like، like like. اوف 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 يا صرافة يا الهي عن جد شو لا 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 هذا نفسه، هذا يهجم هذا. شوفوا نعمل مقارنة بينه وبينه. ها هذا هو الازرق. لا هذا اللي عنده الالوان احلى. شوف هذا، ايه هذا القديم انا عندي كمان. يا سلام يا سلام عليك. كفي يا التفاهم. سلام عليك، يا سلام عليكم، والله شيء اسطوري هذا. معناه جاي يبربرنا هذا، هذا جاي يبربرنا. ها بيتم بيتم بيتم. لا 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 لا، ايوه حبايب حبايبي انتوا، حبايبي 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 السهرانين. هلا هلا شباب، انتوا رح تطلعوا على الفيديو، okay؟ انتوا كلياتكم رح تطلعوا على الفيديو، وهذا بيعمل ضغط، خليك عم تعمل ضغط، okay؟ هذا اللي اعطاك like. هذا كفو عليكم حبايبي، رح تطلعوا على الفيديو على اليوتيوب بعد شوي، okay؟ لا تنسوا تحطوا اللايكات والشيرات، وبشوفكم على خير حبايبي. I love you so much، وهي قلب كوبرا كبير لكم يا جميلين. هاي احلى بوسه لكم. الله يلا عليك. نطلع. يكفي. okay شباب حبايبنا، رح اعمل سحب على top up، okay؟ للاساطير بالتعليقات، اكتب ID تبعك وراح اعمل سحب حبايبنا الكرام، باذن الله تعالى غدا حبايبنا الكرام، okay؟ ولا تنسوا شباب الانستغرام، okay؟ تشتركوا بالانستغرام شباب، بعمل رومات وشو اسطوري بحط له على الانستغرام بال story، okay شباب؟ هيك بيكون شباب، انتهى مقطعنا اليوم حبايبنا، ان شاء الله عجبكم المقطع، بنشوفكم ان شاء الله بمقطع جديد يا اساطير. ماشي الحاضرين شباب، حصلنا على الجميع، نعمل نشوف باللوز. طبعا شباب بالنسبة للبنات اللي تاخذوني، okay؟ راح اجيب طبعا هذا لعيونكم، بس لانه ما بلعب الصراحة، ما بلعب بسكنات البنات ابدا، يعني صراحة على الفاضي راح اجيبهم، فهمتوا علي؟ حصلنا على هدول يا شباب باللوز اللوز، okay؟ حس كان تمام اسطوري. بتشكر كل الاساطير اللي تابعونا لهذا المقطع اعزائنا الكرام، لا تنسونا باللايكات والشيرات وتفعلوا الجرس حبايبنا، ودعونا شباب ودعامكم شباب باليوتيوب، وان شاء الله تكونوا الدفعة الجاية ندخل بالشراكة ونعمل لكم احلى فعاليات على احلى كودات واحلى مسابقات على احلى كودات. هيك بكون انتهى المقطع شباب، بتشكر عزيز ونبرس اللي كانوا معنا، بتشكر المتابعين كانوا معنا على البث مباشر من شوي. وبالنسبة للناس عم تسال مين وين تعمل بث مباشر، بعمل بث مباشر على الفيسبوك تحت بالوصف. الصراحة اعطشت، بدي اروح اشرب مي وانام، وبشوفكم على خير، الى اللقاء، سلامات حبايبي.